لبان ولا مليون جنيه؟ مين مجنون هيختار اللبان؟ ايه يا عم انت غبي؟ ضاعت عليا مليون جنيه. اعمل ايه انا بالبال؟ ضاع عليا مليون جنيه. ماما انا رايحه المدرسه، عايزه حاجه؟ يا ريت ما اشوفش وشك تاني، مش طايقاك ومش عايز ابص في وش. سلام. سلام. ايه يا جدعان ازيكم عاملين ايه؟ وحشوني قوي. انت عشان قاعد معانا مرتين افتكرنا في صاحبنا وهياخد علينا. عايزينه يمشي ده. في حاجه يا عمر؟ لا مفيش حاجه، انا رايح الفصل. معقوله اللبان هو اللي بيخليني اقرا افكار الناس؟ لازم اجرب. عمر ممكن نجرب نذاكر سوا بعد المدرسه؟ اذاكر معاه ازاي؟ ده فاشل جدا، لازم اهرب منه. بص انا اصلا مش فاضي خلاص، سلام. ميس هو امتحان بكره يبقى صعب؟ قال يعني لو صعب انت هتذاكر؟ ما انت كده كده فاشل وما بتفتحش كتاب، ده انت ابرد واحد عندك. لا يا عمر مش صعب. سلام. ماما حصل النهارده حاجات غريبه جدا. انا لسه اعترف له ازاي؟ ده بالحقيقه بقى عامل زي البغل وكبير، لازم اقول له الحقيقه.